يعني انت شاهدت كل المدبلجات اللي سووها على كلامك. إيه. يمكن اياباه سوى نشيد وطني. إيه، بس حلو، مو يعني الله عليك. أصبح مو حلو؟ المواطن العراقي. والله اللي زميل صديق لي عزيز علي، وهو هم اعلامي، يوميا يخابرني، اول ما اشيل التليفون شو يقول لي؟ ايابا. يعني اذا يشوفك هو ما تزعل؟ بالعكس، تدرين منو؟ وبعدين تقول هاي قناة مهرجه وبرنامج يريد يسقط الحكومه. نحن والله العظيم نريد ندعم امانه بغداد، ونريد ندعم كل السياسيين والعمل الصالح، وايضا الحكومه، لان احنا نحتاج اليوم نبني بلد. ابو شاي، شو اسمه العقابي، شو اسمه نسيت، العقابي ابو، خلينا نسولف، فائق، تحياتي له، والله يوميا يتصل بي وراسا يقول لي ايابا. خلينا نشوف ايابا. ايابا، خلينا نشوف، حلو. ايابا. لكن خلينا نتحدث. ست هيفاء، مع احترامي، قلت لك انا مع احترامي للاسلافي، هاي مسؤوليات، خلي يحاسبوني اذا بمسؤوليتي. هاي مو بعهدك؟ لا لا، مو بعهدي، انا استلمت بعد هاي. بالعكس، هي هاي البعض يقول هن هاي هذه الامطار هي اللي جابت نعيم عبيب خلته امين بغداد بعد ما صار اخفاق. انت تعرف هذا الاستديو مال برنامجنا اللي هو كان نفس اللي التقينا وقلنا به ايابا. ايابا. ايابا مشهوره. فهاليوم نحن حبينا انه نعيد نكرر الذكرى السنوية للايابا. لكن.